السلام عليكم. دونك لنا موعد اخر ان شاء الله مع هذا الفيديو هذا اللي هو الفيديو رقم 3. دونك لا فيديو نيميرو 3 بالنسبه لينيتي نيميرو 1 كونسيرنون دوزيام اني باكالوريا. هذا الفيديو الثالث هذا بطبيعه الحال الاول كانت فيه واحد لانتروداكسيون اون جينيرال ديال لينيتي كامله. الثاني عطيتكم فيه واحد الريزومي بطريقه اخرى اللي هي بطريقه ديال السبوره والماركور بطبيعه الحال ولي فيديو. دابا بالنسبه للفيديو الثالث هنا غادي نبداو شابيتر نيميرو 1. شابيتر نيميرو 1 اللي فيها لا ليبراسيون دو لينيرجي اون ماغازيني دون لا ماتيور اورغانيك، يعني تحرير ديال الطاقه المتواجده او نيفو ديال الماده العضويه. هنا بطبيعه الحال دائما انا قبل ما تتفرج في هذا الفيديو هذا كننصح باش ان تشوف دائما الفيديو الاول، لان اكسبري درت لهم هكا بالترتيب الفيديو الاول الثاني باش تبقى دائما هاد لونشينمون ديال لي زانفورماسيون يبقى عندك في الدماغ ويكون غادي مرتب. دونك دابا هذيك لا تي بي اللي حنا تكلمنا عليها وهذيك لينيرجي برودويت ا بارتير دو لا كونسوماسيون دو لا ماتيور اورغانيك، بغينا نشوفوا كومون سو في وغنبداو بالضبط بهذوك لي فينومين بيرميتون لا ليبراسيون دو لينيرجي شيميك. الوغ بويسك كما قلنا الكور ديال لا كلاس يعني اون ديتاي الى اخره، انا خصني الدور ديالي في هاد لي تيب دو فيديو هذا هو نشرح هاد لي تيرم هادو، هاد لي تيرم وهاد لي مو اللي كيكونوا هنايا نشرحوهم باش تستوعبوهم، لان تنعرفوا هذاك الانتقال من العربيه للفرنسيه راه ماشي سهل، ولكن الحمد لله غادي نتغلبوا عليه. Alors la cellule doit trouver l'énergie nécessaire à son fonctionnement. Ceci est principalement obtenu par dégradation de molécules organiques. Donc هذيك لا سيلي باش تجيب l'énergie ديالها ضروريه للعمل ديالها بطبيعه الحال كدير لا dégradation de la matière organique. C'est le catabolisme. Donc هنا شنو هو لو catabolisme؟ Le terme catabolisme هو la dégradation de la matière organique. ملي كتكون عندنا داك التفكيك ديال الماده العضويه on parle de catabolisme. Il doit également fabriquer les molécules de base. En même temps ça تصايب en même temps خصها تصايب هذيك لا ماتيور اورغانيك ديالها، لان حنا كناكلوا لا ماتيور اورغانيك ديال لي فيجيتو، ولكن ما تنساوش بان كنخرجوا منهم لينيرجي باش نصايبوا لا ماتيور اورغانيك ديالنا. دونك هذيك العمليه فات اننا نصايبوا لا ماتيور اورغانيك ديالنا هنا كنسموهم دي رياكسيون دانابوليزم. دونك كاين لو كاتابوليزم وكاين لانابوليزم. يعني شنو هو لو ميتابوليزم؟ الا سمعنا لو تيرم ميتابوليزم راه فيه جوج الحوايج، فيه لو كاتابوليزم وفيه l'anabolisme. Catabolisme, c'est la dégradation de la matière organique. Anabolisme, c'est la synthèse de la matière, ou bien la fabrication de la matière organique. Donc, l'ensemble constitue le métabolisme cellulaire. Alors, هاد les termes بعدا، هاد les trois termes الأولين نبداو بهم. مزيان. chapitre الأول شنو غيكون فيها؟ Quelles sont les réactions responsables de la libération de l'énergie chimique emmagasinée dans la matière organique؟ يعني شنو هما تفاعلات بطبيعة الحال غنشوفوا plusieurs réactions, c'est la biochimie qui sont responsables de la libération de l'énergie chimique. ملي كنتكلموا على التحرير ديال الطاقة الكيميائية يعني لا ليبراسيون ديال لا تي بي. كيفاش كنجيبوا لا تي بي من المادة العضوية؟ Quels sont les organites intervenant dans les phénomènes de libération de cette énergie chimique؟ باش نديروا لا ليبراسيون ديال لا تي بي à partir de la matière organique كيدخلوا دي زورغانيت. لي زورغانيت هما العضيات، هذوك المكونات اللي كنلقاوهم في السيتوبلازم الميتوكوندري، وهنا بالضبط on va parler de la mitochondrie. Alors هنا la mise en évidence des phénomènes permettant la libération de l'énergie chimique emmagasinée dans la matière organique. Donc la mise en évidence des phénomènes permettant la libération de l'énergie chimique emmagasinée dans la matière organique. Alors هنا انتبهوا معايا مزيان. هنا فين تنقول لكم دائما الفرق ما بين لي كور دو سوتيان وما بين الكور ديال دو باز، يعني اللي كتكون فيه التكوين ديال المفاهيم والبناء ديال الدرس. هنا دائما تلقاو لا ميزون ايفيدونس، يعني ابارتيغ دو ليتيليزاسيون دي دوكيمون بطبيعه الحال كي كونتيان دي زيكسبيريونس خصنا نوصلوا لهذوك لي فينومين. شكون هما الظواهر اللي هما كي بيرميت لا ليبراسيون دو لينيرجي؟ باغ كونتر في السوتيان غنجي ديريكتومون نقول لك ها الفينومين الاول شنو تيوقع فيه، الفينومين الثاني شنو تيوقع فيه. الوغ نجيو هنا عندنا دي دوني اكسبيريمونطال. Expérience numéro 1. La libération de l'énergie chimique emmagasinée dans la matière organique dans un milieu aérobie. Aérobie, ça veut dire en présence d'oxygène. يعني كيفاش ولا شنو هما الظواهر لي phénomènes permettant la libération de l'énergie dans un milieu aérobie يعني اللي فيه الاكسجين. نشوفوا l'expérience اللي غيعطونا باش اننا نوصلوا لهذا الفينومين هذا. Dans le but de rechercher les caractéristiques des phénomènes métaboliques
لاحظتوا شنو نسموه هنا فينومين ميتابوليك. كيتسمى كذلك كنسموه اون فوا ميتابوليك. الا سمعتوا فوا ميتابوليك فينومين بيولوجيك فينومين ميتابوليك. دونك بطبيعه الحال كيتكلموا على لا ريسبيراسيون cellulaire et la fermentation. Donc permettant la libération de l'énergie emmagasinée مخزنة dans la matière organique, on propose l'étude des données suivantes. Protocole expérimental. شنو دار في التجربة بعدا؟ On prépare une suspension de levure de concentration connue. يعني واحدة suspension. Voilà les termes parmi les termes. Suspension هو العالق. يعني فاش كناخذ واحد العالق بمعنى كاين واحد الليكيد واحد السائل وفيه هذوك الخمائر. لي لوفور هما الخمائر. دونك اون بريبار اون سسبونسيون دو لوفور دو كونسونطراسيون كوني واحد التركيز معروف اللي هو 10 غرام بار لتر. لا سسبونسيون اي كونستامون ايري افيك ان بيلور. هنا يعني حنا الهدف هنا من الاكسبيريونس هو نوفروا الاكسجين. يعني التوفير كاين التوفير ديال الاكسجين بطريقه كما تنقولوا مستمره ستابل. On place 5 ml de la suspension dans le bioréacteur du dispositif XAO. l'XAO هي العده التجريبيه هي اللي كتبان عندنا هنايا. دونك العده التجريبيه اللي من خلالها غنديروا هذوك لي ميزور هذوك القياسات. On roule la sonde à dioxygène et à dioxyde de carbone par une interface à un ordinateur. هذوك لي دو سوند دونك هيا بالنسبه لينا هذه واحد لا سوند. هذوك بجوجهم تنربطوهم مع واحد ليكرون مع واحد الاورديناتور اللي في ليكرون بطبيعه الحال غيعطينا هذوك لي كورب اللي غنحصلوا عليهم لانها النتيجه كيفاش غتبان عندنا في ليكرون. وبطبيعه الحال حنا ليكسبلوطاسيون ديال هذه النتيجه هذه هي اللي غادي فوالا ليكسبلوطاسيون ديالها هي اللي غتوصلنا لي ديدكسيون استنتاجات اللي من خلالهم غنعرفوا شنو هو الفينومين اللي تعتمد. Ensuite, on observe sur l'écran de l'ordinateur l'évolution de la teneur en oxygène et en CO2 dans le milieu. À T1, on injecte dans le bioréacteur 0,1 ml d'une solution de glucose. ودابا لا ماتيور اورغانيك حيت وفرنا العده كامله ولكن كان عندنا واحد لومون كان باقي ناقصه عندنا لا ماتيور اورغانيك اللي هي الجلوكوز à une concentration de 5%. La première question. Décrire les résultats représentés par les courbes de la figure 2. وهنا هاد لا ديسكريبسيون سواء بالنسبه لهاد لا كورب ولا لي زوتر كورب غنتكلموا على كيفاش خصها تدار. وكاين عندنا بزاف ديال لي كيسيون دو ديسكريبسيون في الامتحان الوطني. يعني راه بارفوا واحد جوج نقاط ولا جوجونس في الوطني كلهم غير ديسكريبسيون وي سون سامبل. ملي تيقول لي دير واحد لا ديسكريبسيون هاد لو غراف هذا. الوغ هاد لو غراف ما تنساوش بان فيه دو زاكس واحد ديال الاكسجين وواحد ديال السي او 2. يعني هاد لا كورب هادي ديال الديوكسيجين on va déterminer les valeurs ديالها من هنايا. Par contre la deuxième courbe ديال dioxyde de carbone les valeurs ديالها غادي نحددوهم من هنايا وهادشي كامل لا فارياسيون ديالهم سي اون فونكسيون دي طون. الوغ شنو تنشوفوا دائما ملي تيكونوا عندنا هاد لي كورب بهذا الشكل هذا لا ديسكريبسيون بطبيعه الحال تنقسموا هاد لي كورب سولون لي فارياسيون على حسب التغيير اللي كاين. اشنو اللي كاين عندنا هنايا حنا تي 1 افون تي 1 لاحظوا قبل الزمن تي 1 هادو بجوجهم كانوا بريسكو ستابل تنقولوا ستابل ديريكتومون ولا بريسك ستابل. Par contre, une fois دارت l'injection ديال الجلوكوز à T1, qu'est-ce qu'on observe? Qu'il y a une diminution de la concentration de l'oxygène ou bien de dioxygène et en même temps on a une augmentation de la concentration de CO2. C'est en général, mais باش نجو لا فاصون كيفاش خص دار لا ديسكريبسيون وهادو الحويجات اللي غنلعبوا عليهم وسمعوني مزيان من تنقول الحويجات اللي غادي نخدموا عليهم. دونك هادو باغمي لي تكنيك اللي حنا كنتكلموا عليهم اللي هما لي تكنيك دو ديسكريبسيون وغتصادفوهم في الوطنيات. خصني نتكلم هنا عندي خلاص جوج الحوايج avant l'injection après l'injection. Donc avant l'injection des glucose on constate ou bien on observe. ما نستعملوش هذاك on voit ou bien on regarde. Non, on constate ou bien on observe, on remarque. Avant l'injection, كنتكلم على هذه la concentration de dioxygène est presque stable ou bien constante à une valeur 2. كنحدد la valeur ديالها فين ها هي. La concentration de dioxyde de carbone est aussi constante ou bien stable à une valeur 2. كنحدد la valeur ديالها من هنا. راني تهنيت من الجزء الاول. كنكمل. Et après l'injection des glucose, les termes تنجيبهم غير من هنا. Après l'injection des glucose à T1, يعني في الزمن T1, on observe, on constate, on remarque quoi?
سيميو نبداو بالاكسجين. Une diminution progressive de la concentration de dioxygène et en même temps, une diminution progressive de la concentration de dioxygène jusqu'à atteindre une valeur de A T égale, par exemple, une valeur de هنا غتكون presque واحد 80 quoi pardon ميم انا درت ليغور لان هنا ديال الاكسجين غنخرجوها من هنا. دونك هذه هنا كندير الاسقاط باش كنخرجها من هنايا ما غتكونش داكشي نيت اللي غيكون. دونك بريسك واحد 80 كوا ميكرومول بار لتر. ما نساوش لينيتي ا تي ايغال ا 6 مينيت. هذه هي لا ديسكريبسيون. Et en même temps une augmentation progressive de la concentration de dioxyde de carbone jusqu'à atteindre une valeur تنحددها من هنايا وكنحط لينيتي ديالها وكنقول الزمن. ايوا هذه هي لا ديسكريبسيون اللي مطلوبه منا. ملي كدير لا ديسكريبسيون اوف كاع لي كورب من هذا النوع هذا كاع لي غراف من هذا النوع ملي كدير لا ديسكريبسيون بهذه الطريقه هادشي علاش تيقلبوا وهكذا كتكون في لي زيليمون دو ريبونس. دونك كتاخذ لا نوت ديالك كما هي مزيان. دونك هنا درنا واحد لا ديسكريبسيون. سالينا لا كيسيون الاولى راه سالات. دوزيام كيسيون كومون اكسبليكيفو سي ريزولتا. يعني كيفاش اولا باش كتشرحوا نتوما هاد النتائج التفسير ديالكم لهاد النتائج. بطبيعه الحال ملي كتقول لي انا ابري لاجو ديال الجليكوز عندنا واحد لا ديمينيسيون ديال لا كونسونطراسيون ديال الاكسجين وواحد augmentation de la concentration de CO2, ça veut dire qu'il y a une consommation, qu'il y a une consommation de l'oxygène ou qu'il y a la libération de CO2. Et il y a la consommation, la description, c'est une diminution de la concentration. ولكن فين مشات هاد لا كونسونطراسيون اللي دارت لها لا ديمينيسيون استعملات. دونك هو دابا ليكسبليكاسيون راه كاينه كونسوماسيون ديال الاكسجين وكاين ان ديغاجمون دو CO2 ولكن امتى après l'injection des glucoses. La troisième question montre les caractéristiques mises en évidence par cette expérience. Alors, شنو هما les caractéristiques mises en évidence par cette expérience هنايا؟ Voilà, donc باش حيت les réponses كيفاش غادي يجيو خلاص لا بروميير ريبونس ونرجعوا نكملوا في لي كاركتيرستيك باش حتى يكون عندكم كما تنقولوا لا فاصون كيفاش غتكتبوا الى اخره. حيت انا شرحتها هكذا شنو خصك تكتب اي واحد. لا ديسكريبسيون راه ماشي بالضروره كتكون مقيد بواحد الديسكريبسيون حتى اللي انت خصك تكتبها. نو هذاك الشيء اللي قلت كتبوا بطريقتك ويكون صحيح. مي راه عارف بان الاغلبيه فيكم عنده مشكل في الاورثوغراف. الاورثوغراف والفرنسيه بعدا اول حاجه الفرنسيه ديال لا بيولوجي يعني ديال السيونس فيتير ماشي الفرنسيه ديال لي رومون. يعني هذه راه سهله غير كتجي مع الممارسه. يعني خصك تتعلم تبقى تكتب حط الورقه والستيلو بقى تكتب لي ديسكريبسيون هاد لي تيرم هادو بقى تعاود الكور بقى تكتب الكور مع ما يوصل لاخر العام ان شاء الله تكون ضبطتي الامور ديالك. دونك هنا افون داجوتي لو غليكوز على سسبونسيون دو لوفير لا كونسونطراسيون d'oxygène et de dioxyde de carbone reste stable. هنا كما قلت لكم تنحدد لا فالور ا une valeur 2. Après injection de la solution glycosée à la suspension du levure, la concentration de dioxyde diminue jusqu'à qu'il se stabilise à 80 micromoles par litre et la concentration de dioxyde de carbone augmente jusqu'à qu'il se stabilise à la valeur presque 235 micromoles par litre. La deuxième question, quand en présence de dioxygène dans le milieu, les levures absorbent du dioxygène en présence des glucoses. En présence des glucoses dans le milieu, les levures absorbent du dioxygène et rejettent du dioxyde de carbone. Et dernièrement بطبيعه الحال علاش غيقلبوا شنو هو لو فينومين لان لوبجيكتيف اللي كان عندنا حنا هو نحددوا شكون هو لو فينومين. ايوا شنو هو لو فينومين اللي فيه لابسوربسيون ديال الاكسجين ou la libération de CO2. Donc, c'est la respiration. C'est la respiration cellulaire. Mais la respiration, elle est sauf en présence de glucose. Donc, c'est l'utilisation de l'oxygène pour la dégradation de glucose. Et à la fin, on a, ou bien comme résultat, on a la libération, bien dégagement de CO2. Donc, voilà. Les changements observés dans la concentration de l'oxygène et du dioxyde de carbone immédiatement après l'addition des glucoses à la suspension de levure sont interprétés par le fait que les cellules de levure consomment de l'oxygène pour la dégradation du métabolite glucose. Le glucose est métabolite avec la libération du dioxyde de carbone. Ces échanges gazeux caractérisent le métabolisme
de la respiration. Donc, on parle de la respiration cellulaire. Ou bien, tout simplement, la réponse, c'est une réponse simple. Je nous rends en présence des glucose, les levures consomment de l'oxygène pour dégrader le glucose et libèrent dioxyde de carbone. Donc, c'est la respiration cellulaire. Donc, le phénomène, les derniers, pour la dégradation de la matière organique et la libération de l'énergie, c'est la respiration cellulaire. Donc, on a حددنا le phénomène الأول أو الظاهرة الأولى. نشوفوا l'expérience numéro 2. Alors, دائما حيت ما كايناش un seul phénomène, كاينين deux phénomènes qui sont responsables. الفينومين الاول عرفناه la respiration d'après هذوك les expériences. دابا غنشوفوا d'autres expériences pour déterminer le deuxième phénomène mis en évidence في هذا le cas هادي. Alors هنا libération de l'énergie chimique emmagasinée dans la matière organique dans un milieu anaérobie en absence d'oxygène. علاش؟ حيت هذا الفينومين الثاني باش يدار parmi les conditions هو ما يكونش l'oxygène ou bien كيدار هذا الفينومين en absence d'oxygène. Dans le but de voir comment évoluent les populations de levure, يعني ملي كنقولوا les populations de levure هو دوك الساكنات ديال الخمائر الى جينا نديروا الترجمه ولا اعداد ديال الخمائر زعما حيت هذيك الخميره حنا كنعرفوا بان الخميره دغيا كدار لا ملتيبليكاسيون ديالها، ولكن هذيك لا ملتيبليكاسيون راه محتاجه للطاقه، محتاجه لا تي بي. منين غيجيبوا هاد لا تي بي هادي؟ غيجيبوها من الجليكوز يعني لا ماتيور اورغانيك. كيفاش؟ هذا هو هذه لا كيسيون ديالنا حنا. اون ايفيكتي ليكسبيريونس سويفونت. On prépare une suspension de levure dans l'eau. Donc on prépare une suspension de levure dans l'eau. اللي هو غناخذوا واحد 10 غرام par litre que l'on maintient à l'abri. كنخلوها à l'abri de l'air يعني مخبيه على l'air contient du oxygène باش ما يكونش فيها l'oxygène dans un flacon à col étroit contenant une solution glycosée. يعني هذا هو الفلاكون، كنتكلموا على فلاكون هو هذا مسدود من هنايا فيه الجليكوز ليسونسيال ما فيهش l'oxygène. Après un certain temps, on peut mettre en évidence le dégagement de CO2 que l'on caractérise à l'aide du chaud. يعني هنا من بعد غادي نشوفوا بان كاين ان ديجاجمون كما كيبان لنا هنا، كاين ان ديجاجمون ديال ديوكسيد دو كربون اللي غنحددوه بهذاك لو دو شو اللي هو ماء الجير. حنا تنعرفوا بان التعكر ديال ماء الجير كي ديتكت لا بريزونس دو ديوكسيد دو كربون. Et la disparition des glucoses que l'on peut caractériser à l'aide de bandelettes réactives utilisées pour mesurer la glycémie. هاد الفراز غادي تجيكم نتوما في شكل يعني هاد التيرم لان سيرتو فيكم اللي ما دارش لا غليسيمي الى اخره. سامبل، حنا جينا لهنا بغينا نعرفوا واش بقى الجليكوز ولا ما بقاش. كاين واحد البوندليت بحال هذيك باش كتعرفوا البي اش، باش كتعبروا البي اش. شنو تيديروا بها؟ بمجرد ما تنديروها في هذيك لا سوليسيون كتعطي واحد كولوراسيون، كنمشيو نقارنوها مع هذاك الشيء اللي كاين عندنا في لابواط ديالها تنعرفوا الجليكوز واش كاين ولا ما كاينش، ولا غليسيمي هو تحلون الدم، هو لا كونسونطراسيون ديال الجليكوز في الدم، لان هذا كور ديال بروميير اني باكالوريا. المهم كاين هاد لا تكنيك هذه اللي غادي نعرفوا واش كاين الجليكوز ولا ما كاينش. اشنو تلاحظوا بان كاينه ديسباريسيون ديال الجليكوز، قال لك على فان ديكسبيريونس لاحظوا بان الجليكوز ما بقاش وكاين ان ديجاجمون دو سي او 2، ولكن راه ما كايناش كونسوماسيون ديال الديوكسيجين. يعني هنا واخا دار ديغراداسيون ديال الجليكوز وكاين ديغاجمون دو سي او 2، ولكن راه ما كنتكلموش في هذا لوكا هذا على لا ريسبيراسيون سيلولير، لان لا ريسبيراسيون سيلولير نيسيسيت كوا؟ نيسيسيت لا كونسوماسيون ديال الديوكسيجين. هنا لا كيسيون اناليزي لي ريزولتا اوبتوني او كور دو سيت اكسبيريونس. اول حاجه نشير ليها هنا السي الاندلسي الله يذكرو بخير فوالا والله يجازيه بخير. المهم الكور ديالو ما عندنا ما نقولو مزيان. غير كاينين دوطخ كيكو تاغم اللي خصهم يتحيدوا بحال هاد اناليزي ما بقاتش، لان كانت كتستعمل فعلا في الوطنيات، مي اناليزي هي تحليل نورمالمون يعني انتيغري في هذيك ليكسبليكاسيون. الوغ هنا ديكريير لي ريزولتا اوبتوني او كور دو سيت اكسبيريونس كافيه. دونك هنا شنو غادي نقولوا هنا؟ بان à la fin de l'expérience, on constate quoi? Que راه كاينه واحد consommation ديال la consommation de glucose لان ما لقيناهاش في الاخر، ou libération du dioxygène en absence ديال l'oxygène. دونك هذا الفينومين هذا غادي نشوفوا شنو هو هذا الفينومين. من بعد شنو داروا؟
On place ensuite 5 millilitres de la suspension dans le bioréacteur du dispositif IGZAO باش يديروا نفس التجربه اللي داروا من قبل، يعني لا ميزور ديال لي كونسونطراسيون. هنا حيت هذيك الطريقه باش خدمنا من قبل شنو بينت لينا؟ هذيك الطريقه بينت لينا تو سامبلومون بان كاين كونسوماسيون ديال الجليكوز وكاين ليبراسيون ديال ديوكسيد دو كربون. ملي كنديروا ديك العده ديال ليكزاو، داك الديسبوزيتيف ديال ليكزاو غيعطينا دي كورب، منحنيات اللي من خلالهم نعرفوا شنو واقع. Donc, on place ensuite 5 ml de la suspension dans le bioréacteur du dispositif IGZAO pour suivre la variation du cours, donc du temps, là je suis donc pour suivre la variation au cours du temps de la concentration d'oxygène, dioxyde de carbone et d'alcool éthylique اللي كنسموه l'éthanol. يعني هما حاولوا يتبعوا التركيز كونسنتراسيون ديال الاكسجين ديال السي او 2 وحتى ديال ليثانول اللي هو ان تيب دالكول، واحد الكحول. لا فيغور 2 représente les résultats obtenus. ها هي النتيجه. interpréter ces résultats puis donner une conclusion. دابا غنديروا واحد لانتربريتاسيون، غنديروا بعدا واحد لا ديسكريبسيون et en fin de compte on va expliquer ces résultats نخرجوا بواحد لا conclusion. Qu'est-ce qu'on observe? Alors que au début de l'expérience لاحظوا هنا لو طونسيون سكوند. au début de l'expérience كان شويه د الاكسجين، دارت لا كونسوماسيون، كنلاحظوا en fonction du temps كاينه لا كونسوماسيون ديال الاكسجين جيسكا كيل سانول، يعني حتى كيغبر ما كيبقاش كينعدم. ملي كانت لا كونسوماسيون ديال الاكسجين كان ان ديغاجمون ديال السي او 2 شويه ضعيف، و ليثانول ما كانش ان ديغاجمون ديال ليثانول. دونك في هذاك début de l'expérience normalement شنو كانت la respiration cellulaire، لان كان لا بريزونس ديال الاكسجين، ولكن لقيت في الساله الاكسجين لاحظوا كان ان ديغاجمون بلوز امبورطون، واحد اوغمونطاسيون تري امبورطون ديال CO2 او ميم ان ديغاجمون بيان ليبراسيون ديال ليثانول اللي هو الكول. يعني هنا لا ريسبيراسيون ما كايناش، ولكن دار ان اوتر فينومين اللي فيه لا ليبراسيون ديال ليثانول الكول مع السي او 2. هذه هي لا فيرمونطاسيون، تخمر. يعني هذوك الخمائر داروا التخمر، داروا لا فيرمونطاسيون. دونك هنا لو فينومين دون سو كا هو لا فيرمونطاسيون الكوليك، لان علاش عندنا دو تيب دو فيرمونطاسيون. عندنا فيرمونطاسيون الكوليك هي اللي كتعطينا ليثانول، وان اوتر تيب دو فيرمونطاسيون اللي كنديروا هذا كيديروا لي لوفور، كيديروا غير الخمائر ما كيديروش الانسان. دونك اللي غنديروا حنايا غنشوفوه من بعد. دونك هنا فوالا هادشي اللي قلت لكم كونسيرنون لانتربريتاسيون دي ريزولتا. نهبطوا نعاودوا نرجعوا نشوفوا. الوغ بالنسبه لا كيسيون نيميرو 1 فاش قالوا لينا analyser les résultats obtenus au cours de cette expérience. Alors, peu de temps après le début de l'expérience, on constate une disparition progressive des glucose. عرفناها حيت ما لقيناش الجليكوز. Cela veut dire que ce métabolite est consommé، بمعنى هذا المستقلب هذا راه تستعمل par la levure en absence de dioxygène mais en dégageant le dioxyde de carbone. يعني شنو اللي وصلنا ليه؟ راه اللوفير استعملوا الجليكوز في الغياب ديال ثنائي الاكسجين، ولكن كان ان ديغاجمون ديال CO2. لا كيسيون الثانيه كانت interpréter ces résultats puis donner une conclusion. Donc à partir des données de la figure 2 on constate que la concentration en dioxygène diminue et devient nulle très rapidement. دغيا سال هذاك الاكسجين لان اصلا كان قليل. Au cours de ce bref moment la concentration de dioxyde de carbone augmente légèrement. كما قلت لكم هذا الديبي هذا كانت فيه لا ريسبيراسيون لان كاين كونسوماسيون ديال الاكسجين. Cette phase indique que les cellules de levure utilisent le métabolisme de la respiration pour dégrader le glucose. يعني استعملت لا ريسبيراسيون، ولكن حنا بويسك هذا الميليو ما فيهش ما كنزيدوش الاكسجين، يعني سالا الاكسجين اللي كاين. هاد لي لوفير راه خصهم يتكاثروا يديروا لا ملتيبليكاسيون، خصهم لينيرجي، خصهم ان اوتر فينومين. لا ريسبيراسيون ما بقاوش يقدروا يستعملوها، هادشي اللي خلاهم يديروا الدوزيام فينومين. À partir du moment où il n'y a plus de dioxygène dans le milieu, 200 secondes, la concentration de dioxyde de carbone augmente rapidement avec l'augmentation de l'alcool éthylique. Cette phase indique que les cellules de levure utilisent le métabolisme de la fermentation alcoolique pour dégrader le glucose. Donc, كان كونسوماسيون ديال الجليكوز، ديغراداسيون ديال الجليكوز، ليبراسيون ديال ليثانول، ليبراسيون ديال CO2، ما تستعملش الاكسجين لان اصلا ما كاينش. دونك هذه هي لا فيرمونطاسيون. Nous concluons qu'en absence de dioxygène, le glucose peut être dégradé selon une voie anaérobie.
c'est la fermentation. Ok. Alors نرجع هذيك la voie anaérobie بمعنى en absence de dioxygène. دابا نشوفوا la suite ديال les données expérimentales. Le lait frais, حليب frais بمعنى كيما هو طري, contient plusieurs espèces de bactéries lactiques. حنا تنعرفوا بان الحليب راه très riche en bactéries كيتسموا des bactéries lactiques qui transforment le lactose, هذه la formule chimique ديالو, un type de sucre, dans un milieu anaérobie كيكونش l'oxygène en acide lactique, حمض لبني. On parle de la fermentation lactique. يعني هنا بغاو يبينوا لنا بان راه en plus de la fermentation alcoolique كاين un autre type de fermentation اللي هو fermentation lactique وكنديروا حتى حنايا ابار هاد لي بكتيريا هادوك يعتمدوا على اللاكتوز. حنا في لو كور ديالنا ملي كنديروا واحد لي فور ميسكولير كنحولوا الجليكوز لاسيد لاكتيك وكنقولوا لا فيرمونطاسيون لاكتيك التخمر اللبني. وفاش كتكونوا ديروا لي فور سبور هادشي راه غادي يجي مازال غيتشرح مع الوقت. فاش كديروا هذاك لي فور كتحسوا بلي ميسكل ديالكم راه بداو كيتقالوا وكيقصحوا. بداو تيتقالوا بالضبط علاش؟ لان كتكون واحد لاكيوميلاسيون ديال لاسيد لاكتيك لانكم اعتمدتوا لا فيرمونطاسيون لاكتيك. En se basant sur les données de ce document, dégager les caractéristiques de la fermentation qu'on voit de dégradation des métabolites. Donc, on a les données de tout ce document. Nous avons les données. La fermentation, on a deux types de fermentation, qui est alcoolique et lactique. بجوجهم تيديروا la dégradation ديال الجليكوز ولكن on anaérobie بمعنى en absence de dioxygène. الفرق اللي كاين هو alcoolique غالبا تيديروا لي لوفور الخمائر وكتعطينا ليثانول بلس CO2. لاكتيك كتعطينا لاسيد لاكتيك. سي سا. Alors هنا pour couvrir ses besoins énergétiques, les cellules utilisent l'énergie potentielle libérée à la suite de la dégradation des métabolites énergétiques, comme le glucose. Cette dégradation se fait selon deux types de réactions chimiques, la respiration cellulaire et la fermentation. Et on va les deux voies métaboliques qui sont responsables de la dégradation ou bien la libération d'énergie, la respiration et la fermentation. Et comme bilan, de la partie deux voies métaboliques utilisent le glucose. يعني اشنو قلت لكم في الاول كيتسموا فينومين ميتابوليك فينومين بيولوجيك او بيان فوا ميتابوليك. اول فوا ميتابوليك سي لا ريسبيراسيون سيلولير التنفس الخلوي. dans un milieu aérobie بمعنى ما كاينش الاكسجين لو ميتابوليت اللي هو الجليكوز اي ديغرادي كومبليتمون. هنا الفرق وغادي نشوفها اون ديتاي حيت في لا ريسبيراسيون الجليكوز كدالو ان ديغراداسيون توتال. هادشي علاش الانرجي اللي كتعطينا لا ريسبيراسيون elle est très importante par rapport à l'énergie qui كتعطينا la fermentation. لأن la respiration كدير واحد la dégradation totale ديال الجليكوز. fermentation ما كديرش une dégradation totale غير كتحولو. Donc la respiration cellulaire dans un milieu aérobie, le métabolite glucose est dégradé complètement en CO2 et H2 avec production d'une quantité importante d'énergie sous forme d'ATP. Le bilan des transformations chimiques au cours de la respiration s'écrit. Donc il y a la réaction de la respiration cellulaire. جليكوز مع 6 ديال O2 كتعطي 6 ديال CO2 6 ديال الماء. هاد الانرجي حتى لا كونتيتي ديال الانرجي غنعرفوها من بعد ملي غادي نستمروا في الكور ديالنا وبالضبط منين جات وكيفاش وهادو هما لي رياكسيون. الوغ دوزيام فينومين هو لا فوا دو لا فيرمونطاسيون التخمر. دونك دون ان ميليو انايروبي لو انايروبي بمعنى هنا ملي كنتكلم على لا فيرمونطاسيون ما كاينش الاكسجين. لو ميتابوليت هو الجليكوز اي ديغرادي كوا بارسيالمون يعني غير une dégradation partielle dialo dans des molécules organiques contenant encore une énergie potentielle. يعني هاد في la respiration عطا CO2 والماء هادو ce sont des molécules qui minérales يعني ما بقاتش فيهم الانرجي صافي كاع ديك الانرجي خرجنا. هادشي اللي كيخلي الانرجي كتكون تري امبورطونت. هنا لا هنا شنو الجليكوز واخا دارين ديغراداسيون بارسيل شنو عطا ليثانول يعني باقيين ماتي اورغانيك راه فيها الكربون الهيدروجين والاكسجين. هادشي اللي غيخلي كي كونتيان de l'énergie يعني ما تليبيراتش الانرجي اللي فيه كامله. هادشي اللي غيخلي هاد الانرجي هادي غتكون faible. Donc avec production d'une faible quantité d'énergie on détermine deux types de fermentation. كما قلنا la fermentation alcoolique dont la réaction chimique globale est la suivante هي ولا fermentation lactique la transformation du lactose ديالي en acide lactique selon les réactions suivantes. lactose كدار لواحد الهيدروليز يعني التفكيك ديالو بواسطه الماء كيعطي الجليكوز والجلاكتوز. الجليكوز والجلاكتوز راه بحال سي 6 H12O6 كيتحولوا من بعد لاسيد لاكتيك
بلس انرجي بطبيعه الحال حتى هنا كتكون لا ليبراسيون ديال واحد الانرجي اللي هي فابل. الوغ فوالا دونك هاد لابارتي هادي ساليناها دابا كونسيرنون لي فينومين. عرفنا بان كاينه لا ريسبيراسيون لا فيرمونطاسيون. وهنا الفرق ممكن في دروس الدعم نجي مباشره نقول لك شوف، وكما درت في الريزومي راه غتكونوا شفتوا الريزومي في فيديو نيميرو 2 تنقولوا لا ريسبيراسيون لا فيرمونطاسيون اون ابسونس اون بريزونس. ولكن كيفاش كنوصلوا ليها ها هي لا فاصون، هذه هي البناء ديال الدرس. دونك لا فيديو الماجي ان شاء الله لا فيديو نيميرو 4 غنحاول نطرق من خلال هاد لا غليكوليز. يعني دابا غندوزو لي زيتاب de la respiration, les étapes de la fermentation. Sans détailler les deux phénomènes هادو. واول ايطاب اللي هي كومين مشتركه بيناتهم هي لا غليكوليز. غنشوفها كيفاش كدار، فين، شنو هما لي رياكسيون ديالها. دونك فوالا هادشي اللي عطا الله. وحتى ندير لا غليكوليز عاد نعطيكم عاود واحد الريزومي ديال هاد لي بارتي هادو كاملين. وما تنساوش بطبيعه الحال تبارطاجيو هاد لي فيديو هادو مع لي زامي ديالكم حتى تعم الفائده.